هربت علينا la marine، c'est bon، حنا هربنا على la marine، ومن بعد خرجت مور 300. هذاك الشغل اللي صار échec et mat. واش صرا؟ 300 جا مورانا، exact، او مورانا او لاصق مورانا، شغل رانا نمشو كيف كيف في رحبه. جات فينا la marine، سينيالات ما سينيالات، بداو يتيريو علينا رصاص. اقسم بالله يا اسلام ثلاث عباد ماتوا حدايا. ثلاث عباد ماتوا حدايا، ثلاث عباد، الشوفور تاع 300 وال guide تاع 300، parce que كانوا زوج في السريع، زوج ماتوا، واحد الحراق مسكين مات. شغل انا دوك حاب نعرف حاجة، زعما دوك l'essentiel حنا كملنا طريق، لحقنا اسبانيا الحمد لله. دخلت على الميريا، حكمونا la Guardia Civil في الجبل، طلعنا les rochers، حكمونا، مدونا ناكلو، مدونا نشربو، ما ضربونا ما والو، هضروا معنا باحترام، كلش وفرونا كلش، والله وفرونا كلش. كاين جماعة ما كاش عندهم دخان، هما مدوا لهم دخان، la police، la Guardia Civil. تضري على الدخان وتضري على اسبانيا. راني نحكي لك، والله دخلنا فين قال لي اسبانيا. قلت هذا على بالك واش قلت؟ دخان اسبانيا. خليني من فين قال لي قبلها. si. ما تهضرش على الكلمة هذيك. اه OK. هذوك سمعتني. هذوك داهم ماتوا. si ماتوا، حكموهم. كيف الاخرين ماتوا؟ حنا قلعنا هربنا، ما كاش كيف الغالب. راحوا. طاحوا direct، طاحوا كاع الموتور، الشوفور مات واللي معاه مات وحراق مات. وانا problème كيفاش كنت مريح من اللور كاع، انا كنت مريح من اللور، شغل رصاص هاك في فوت عليك. انا شغل هذه اللي ما كنتش دايرها في بالي، انا ما كنتش متوقعها يلحق رصاص يتيروا عليك رصاص، parce que خارج حراق، خارج من بلادك، déjà تقيس روحك في البحر او risque. هذوك الدراهم ومن او يكذب normal، انا عادي ما كاش منها، الله يحفظ. سمعتني يا اسلام؟ حنا كنا 30 في ال 600، هما كانوا presque 30 هكا في ال 300. تقدر تحلف بربي عليها الكلمة هذه برك؟ اقسم بالله العلي العظيم، دخلت انا نهار le 24 اكتوبر، دخلت على الميريا، الا كاش ما واحد يفوت عليا الفيديو. non، نهضر على يا ولدي، خليني قلت دخلت نهضر على si si، اقسم بالله. اقسم بالله ماتوا قدامي ما اقسم بالله ماتوا قدامي والله. نهار le 24 اكتوبر، انا خرجت le 23 في الليل، خرجنا الربعة تاع الصباح، le 23 اكتوبر في الليل دخلنا هنا، خرجنا الربعة، دخلنا هنا السبعة تاع الصباح، ثلاث سوايع في موتور تاع 600. كملتوا normal. ما كاش كيفاه ترجع عليهم، شوفوا اللي يروح فيها. انت كاع واش راح يديروا معاك؟ انت كحراق واش راح يديروا معاك يحكموكم؟ انت ما يديروا لك والو، هما يديروا بينهم والو، يعطوك sursis، بالك سمانه عندهم sursis تخرج. Problème في الشوفور.